وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أشرف بدر في الكون أشراك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، وجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، واسله وسهل ما قد تعوك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يشاك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توساك. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك زين الأنبياء.
السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك سلام عليك سيدنا النبي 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 شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي شيخ عبد القادر الجيلاني سيدنا النبي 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 شيخ عبد القادر الجيلاني حبيب النبي ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواده برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره الكسما صلى الله عليه فارس أهلهم أسرف خلق وجل أبيده رحمة تألقت إرادته الأزالية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار صرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه فما جل
هذا المن الذي تكرم به المنان ومعظم هذا فاذب محرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في علم قدس الواسع تجلي قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه. فله الحمد الذي لا تنسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان صلى الله عليه. ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثواب فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غبر الكون بهجته وجمالا صلى الله عليه. قد ترقى في الأسر على مقام وتناهى في مجده وتعالى لا هدته العيون في مجدلته بشرا كاملا يزيح الضلال صلى الله عليه. وهو من فوق المما قدرته رفعة في سؤوله وكمالا فسبحان الذي ابرز من حضرة الامتنان ما يجد عن وصفه اللسان ويحار في تعكل معانيه الجنان صلى الله عليه. انتصر منه في عالم البطون والدهور ما بلى الوجود الحلك يا نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجته هذه البشرة وتلقاه بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان اما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه. بالصدور من الايمان قوائده وتلوه على اهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمدا أبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله أبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا صلى الله عليه. وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه. وما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوساها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسيها
على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلة الكمال وقام بحق الربوبية في موادن الحكمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه صلاة يتسل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر به تراه النسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بدور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلقت بيت التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق وحسن التام والزين صلى الله عليه وتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسراب الكريمة والبطون فما من ظلم ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه فهو القمر التام الذي يتنقل به بروجه لتشرف به موطن استقراء موضع خروجه وقد قدت الأقدار وأجلت مما قدت وأظهر من زاد النور ما أظهرت وحسست به من حسست صلى الله فكان عليه مستقر في الأسرار الفاكرة الحام الشريفة ظاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر صلى الله فالحي عليه الأكبر دور وبهر فطلقت همة الراقي مليات القروب فأجركما في هذا القصاص ما هو لدي من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه وإن كانت الألسن لا تفي بأنس صارع أوصاف ذلك الموصوف تصديقا للسامعين من خوات المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله وإلا عليه الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن الزني لا تدبين ما عبدته من شر أسراف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد عان للقلم يهد ما ركض فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا الأبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وسمائل الذي يحسن السمائل وهنا حيث أن نثبت ما بلغ إلينا في سان هذا الحبيب من أحبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتنزه في أدائك الأسماء والأبصار صلى الله عليه وقد بلغنا في الأحاديث المسهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم صلى الله عليه وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البث
وانقطعت الرواية بأن أول الخلق وجودا وأشرف مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لا ملاخرة أخفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه فاستودع هذا النور المبين أسلام وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى من خصصت بالتكريم يا بالكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العديم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بدنها فدمساؤها بمعونة الله محافظة على حقه هذه الدرة وصونها فحمله برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تسب منه ألما ولا عللا صلى الله عليه حتى مر سحر بعد سحر من حمله وقرب برز إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضات فدلي وتنتشر في آثار مجده كنوز صلى الله عليه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة البشارة وما من حامل حملا في ذلك العام إلا أتت في هملها بغلام من بركات وسعادات هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبرزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنكله في البطون والظهور وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعاد البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان ودع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وامطار الجود الإلهي علينا تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله وأنفض عليه الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لنبيها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه الله السيدة مريم والسيدة وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
حمد مرحبا مرحبا جل آيات سوره العبد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا مرحبا اذهب نبي وجود المرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين الله مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاي يا إلهي جد وبلغ كل مقصد يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نحج سبيلي كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهي في جواري خير مقعد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على صلى الله عليه وسلم مرحبا وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تديك عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق السبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا
له العلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي رئيس الأكفياء من البرية ومن نسل به تعطرت الطرق والمنازل وبأرف ذكره تطيب المحافل صلى الله عليه وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وهلكه بأشرف خصوصية فما من هلك في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشانه وله الأولى في مجده ومكانه أوصاف عز قد على مجدها أعدت على نجم السهاب إناني أفاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكره الله به هذا التعديم والخلق العديم صلى الله عليه فحسن مني أن أمسك عنة الأكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يسن الحتم كما يسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidi Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi. Manusia ini sama Allah disuruh menghisab diri sendiri, bukan untuk menghisab orang lain. Panjenengan kalau melihat diri sendiri koyok sobung kurang, Pak. Makanya penyakit paling bahaya nih Kak, penyakit anania. Mon sobung engkok beb, mon sobung engkok beb, mon sobung kaula beb, tak kira hasil beb. Kalau bukan karena saya ana, kalau bukan karena ana, ini penyakit bahaya. Hati-hati. Loh saya beb yang bangun masjid ini. Kaulah beb, Masya Allah ini madrasah ini saya yang bangun. Saya enggak. Ini perkataan yang paling bahaya. Ngerti nggih? Kalau sama hatinya orang dia apal. Kalau sama penyakitnya orang dia ini fulan, ini. Boneka, Masya Allah ini ahli maksiat begini. Kalau sama orang apal, tapi kalau sama dirinya sendiri dia tidak apal. Kalau sama dirinya sendiri dia tidak apal. Kau ulah nih guys, banyak kena rasa nih kau ulah nih. Wake kena rasa nih. Pindah, anak esi numpak, bapak esi nuntun. Ketemu orang boleh. Iki bab, ini anak kurang ajar ini. Mestinya yang nuntun anaknya, bapak sing numpak. Anak kurang ajar neka. Akhirnya bingung. Wis saya ditumpak kabeh bareng. Kudanya ditumpak. Naik. Ketemu orang boleh. Orang dolim neka. Kuda satu ditumpak orang dua, ini orang dolim ini. Akhirnya tidak numpak kabeh. Dua-duanya tidak naik, dituntun. Beda orang boleh, orang gila. Beda kuda tidak ditumpak.
Ada kuda tidak ditumpah. Tidak ada. Panjenengan kalau mendengarkan manusia sana mengucapkan ini, sana mengucapkan ini, tak mungkin beres panjenengan. Tidak mungkin bisa. Setiap sak alim-alime panjenengan, sak soleh panjenengan. Kanjeng Nabi niku lho diilokno, apalagi kita. Kanjeng Nabi itu dihina, apalagi kita. Yang penting akhlak sama manusia. Perkara menungso seneng kali panjenengan, boten napa-napa. Perkara wong menungso ndak seneng kali panjenengan, boten napa-napa. Yang penting saya sudah akhlak. Kola sudah akhlak. Ini saking menghisapnya Syekh Umar Muhdhar ya. Kita kan perlu menghisap diri kita sendiri. Syekh Umar Muhdhari saking kepingin dihitung hisapnya. Katanya Syekh Umar Muhdhar, "Lau alimtu, seandainya saya tahu, annallah qabilali, seandainya saya tahu Allah menerima satu tasbih saya." Subhanallah, subhanallah. Syekh Umar Muhdhar, seandainya Allah tahu, seandainya Allah menerima satu tasbih saya dan saya tahu, maka katanya Syekh Umar Muhdhar, la dhayyaftu ahlat tarim salasata ayyam bil bur wal lahm. Maka saya akan menjamu orang-orang tarim di panjenengan sebelum nanti dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah manfaat, amin Allahumma amin. Mudah-mudahan termasuk min al jannah, amin Allahumma amin. Rabbi anfa'na bi barakatihim wa hadina al husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin fitni. Hadza minni wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal ardu man 'alayha wa anta khairul warithin. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية وخودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيئي في مشكورا وفي لي في محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة